الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن فيه من يستشكل عليه صرف الزكاة للأقارب، يعني مثل الوالدين أو الإخوان أو الزوجة لزوجها، والمسألة فيها تفصيل. لا شك أن المحتاج يعطى من المال سواء كان من الزكاة أو من النفقة. المحتاج يعطى حتى يغتني، حتى يسدد ديونه، حتى تنتهي حاجته. والحاجة تختلف، في حاجة شديدة ما يملك الإنسان شيء، هذا يسمى معدم أو فقير. وفي إنسان يملك شيء من حاجته ولكنها ليست حاجته كاملة، وهذا هو المسكين. إذن المسكين أحسن حالة من الفقير. وإذا أطلق الفقير فإنه يشمل الفقير والمسكين، وكذلك المسكين. إنما الصدقات للفقراء والمساكين. إذن الفقير والمسكين كلهم يعتبرون من أهل الزكاة، وأهل الديون والغاربين هؤلاء من أهل الزكاة. ومن سعي له في الزواج فإنه يعطى من الزكاة، يعطى مالا، ويشترى له يعني أثاث، ويشترى له شيء يعطى من المال. الزكاة مال يعطى من المال، وهو يشتري بنفسه أو يشتري له من يتبرع له أن يشتري بعد أن يستلم المال. لابد أن يستلم الزكاة مالا. ولا بالنسبة للزوجة، إذا كان زوجها فقيرا فيجوز لها أن تصرف له من الزكاة، لوجود النص على ذلك. زوجة عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما سألت النبي عليه الصلاة والسلام إذا كان زوجها فقيرا هل يجوز لها أن تعطيه من الزكاة؟ قال نعم. فهذا نص على جواز ذلك. وورد من حديث معن أن والده دفع زكاة فأخذها معن، فلما علم والده أن ابنه أخذها رفعه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال يا رسول الله والله ما أردت معنا، أردت إنسانا آخر، ولكن معن أخذ الزكاة. فقال النبي عليه الصلاة والسلام للولد لك ما أخذت، وقال للوالد لك ما نويت. ولم يأمر النبي عليه الصلاة والسلام الولد باستبداد الزكاة حتى يعطى الرجل الآخر. فهذا دليل على جواز ذلك لوجود الحاجة عند هذا الابن فيعطى من الزكاة. والإخوة كذلك، إذا كان الأخ له حاجة فإنه يعطى من الزكاة، بخلاف من رأى من أهل العلم أنه إذا كان الإنسان وريث فإنه لا يعطى لوارثه من الزكاة، لأنه يرثه لو مات. هذه القاعدة لا تنضبط في الزكاة، تنضبط في المواريث فقط. يعني أما الإخوة، إذا كان أحد الإخوة سواء كان شقيقا أو كان أخا لأب أو كان أخا لأم أو كان أخا من الرضاع فإنه يعطى من الزكاة على كل حال، لأنه محتاج. وينبغي للإخوة أن يتعاونوا فيما بينهم ليقدموا يد المساعدة لهذا الأخ المحتاج، لأن هذا من التعاون على البر والتقوى، وهم أدرى بحاله من الغرباء الذين لا يمتون له بقرابة. فالإخوة ينبغي لهم أن يتكاتفوا ويتعاضدوا فيما بينهم ويعطوا أخاهم من زكاة مالهم حتى يرتفع. عاد سواء الذي يعطيه ينويها نفقة أو ينويها معونة أو ينويها زكاة، أهم شيء أنه يعطيه ولا يتركه يحتاج. فلا بد أن ينظر إليه العامل، العمالة الفقيرة الذين لا يجدون ما يسد حاجتهم. يعني لا بد يكون في دراسة وفي سؤال. أنت يا أيها العامل كم تستلم راتب؟ والله أستلم راتب 1500 ريال. كم عندك من الأولاد؟ طيب كم تكاليفك في اليوم مثلا؟ هل 1500 ريال تسد حاجتك الشهرية أو تزيد أو تسد نصف حاجتك؟ إذا كانت لا تسد إلى نصف حاجته فهذا يعتبر مسكين،
يعطى من الزكاة. إذا كانت تسد حاجته 100%، 1500 سداد على حالته من ناحية تسديد فواتير، من ناحية شراء مستلزمات غذائية، فهذا مكتفي. إذا كانت تنقص على الحاجة فهذا مسكين. إذا كان ما تسد من حاجته شيئا فهذا فقير، فأولى الناس بإعطاء من هذه الزكاة. إذا كنت والله تشك في حاجته اجعلها صدقة، اجعلها صدقة. أما إذا كنت متأكدا إذا كان هذا العامل محتاج والراتب يعني يدوب يكفي نصف الحاجة فهذا يعتبر مسكين فيعطى من الزكاة. المديون كذلك يعطى من الزكاة، هذا هو الغارم وهو من مصارف الزكاة. ومن سعى للإصلاح بين الناس، يعني ذهب إلى هؤلاء قال والله إحنا محن يعني سامحين إلا أن يدفعوا لنا من المال كذا وكذا، فسعى هذا الرجل سواء بنفسه أو سعى من أهل الخير حتى يسدد لهم المبلغ الذي يريدونه فيعطى من الزكاة. العامل على جمع الزكاة يعطى من الزكاة ليس من الجباية، يعني الزكاة تنقسم إلى قسمين. في العامل هذا له راتب يصرف له من الدولة، فهذا لا يعطى من الزكاة لاسترداد الراتب، ولكن يعطى من الزكاة لجمع هذه الزكاة لمصلحة أنها تكون في دخل الزكاة الخاص، فهذا يعطى من الزكاة جمعا ولا يعطى من الزكاة تكسبا. يعني الزكاة ليست لنفسه ولكن لعمله، مثل المزكي هذول اللي يأتون إلى أصحاب الأغنام والمزارع ويجمعون منهم الزكاة، هؤلاء الزكاة التي يأخذون لا يأخذونها لأنفسهم لأن عندهم رواتب، يأخذونها للمصلحة التي يقدمون لها هذا المال، سواء كان مال نامي أو مال من الفلوس. فهؤلاء يعطون مثل أصحاب الشركات والمؤسسات الحكومية، فهؤلاء لهم إيراد سنوي يصرفونه لمصلحة الزكاة والدخل، فهؤلاء يجمع منهم زكاة لهذه المصلحة، والمصلحة هذه لها مصرف وهو الضمان الاجتماعي. الضمان الاجتماعي غالب أو أكثر أو تقريبا المال الذي عندهم. أنا زرتهم الحقيقة وجلست معهم، جلسنا نتناقش بعض الأمور، ما عندهم دراسة عن وضع الفقراء حقيقة. يعطون الفقير، يعطون المدعي الفقر، يقولون حنا من الأوراق التي نطلبها نطلب منهم الفاتورة حقة البيت عشان نتأكد أن البيت باسمه، وندرس الوضع يعني دراسة عاجلة، ثم بعد ذلك نعطيهم الضمان ونصرف له. وعندهم طريقتان: الطريقة الأولى أنهم يعطونهم راتب شهري يدور على هذه الأسرة، والطريقة الثانية يعطونهم شيء مستقطع حتى يعني يكون يعني يكفيه هذه مثلا المناسبة أو في هذا الوقت. ولكنهم الحقيقة للأسف يعني ما عندهم باحثين اجتماعيين مثل الموجودين في الجمعيات الخيرية يلاحظون المستوى داخل هذه الأسرة، هل هو تحسن عاما بعد عام ولا ما زال في تأخر. لابد من الدراسة، هذه الدراسة تكشف لنا المحتاج الحقيقة من الذي يدعي الحاجة، لأن الإنسان نسأل الله جل وعلا أن يرفع عنا وعنه. إذا تعود أن يعطى من الزكاة سنة بعد سنة خلاص بعض الناس يمد يده ويتكل على هذه الزكاة حتى لو كان عنده مال، وهذه مشكلة. يعني لابد أن يؤهل هذا الفقير أن يكون له عمل، يكون له صنعة حتى يستغني عما بأيدي الناس، ويعلم أنه إذا احتد فإنه يعطى. أما إذا كانت هذه عادة فلا يعود على هذه العادة الذميمة. يقول عليه الصلاة والسلام: ما تزال المسألة بأحدكم حتى يلقى الله، يعني يوم القيامة، وليس في وجهه مزعة لحم، يعني من شدة تعرضه للناس كأنه لا يبقى عنده لحم. ويقول عليه الصلاة والسلام: من سأل الناس تكثرا، يعني ليس أعظم من الحاجة، تكثر، يريد أن يتكثر من هذا المال، فإنما يسأل جمرا،
فليقل أو ليستكثر. هذا المال الذي يجمعه بيده وهو لا يحتاج إليه فإنما هو جمر يكون في يده يشتعل يوم القيامة. فالمسألة خطيرة جدا إذا كان الإنسان يعود نفسه على ذلك ويعود أولاده، فتقف المرأة تقف معها أولاد صغار حتى يرحموهم الناس. أنا لا أقول الجميع، أنا أقول يوجد منهم من يسأل تكثرا، ولكن إن شاء الله أنه لا يوجد هذا، ولكنه للأسف موجود في بعض المجتمعات حتى عند الإشارات عند أبواب المساجد وعند أبواب المحلات، تجد من يجلس ونفس الشخصية موجودة سنة بعد سنة بعد سنة، والله أعلم بالحاجة. ولكن لا بد الإنسان إذا كان لا يعلم عن الحاجة يعطيه راضخا، يعني مبلغ معين بسيط يعني يحسبه من الصدقة حتى تسلم ذمته. أما الزكاة فبابها عظيم، وأن الله سبحانه وتعالى هو الذي حدد أصنافها الثمانية، فما ينبغي للإنسان أن يتساهل في أمر الزكاة. نعم، خرج رجل بصدقته فوضعها في يد سارق، فلما أصبح الناس تحدثوا تصدق الليل على سارق، فقال الحمد لله على سارق. ثم كان من الليلة الثانية قال لا أخرجن بصدقة، فوضعها في يد غني، فلما أصبح الناس تحدثوا تصدق الليل على غني، فقال الحمد لله على سارق وعلى غني. ثم قال لا أتصدقن الليل بصدقة، فوضعها في يد زانية، فتحدث الناس تصدق الليل على زانية، فقال الحمد لله على سارق وعلى غني وعلى زانية. فقيل له أو رؤي في المنام أو رأى في المنام أن صدقتك قد قبلت، ولعل السارق أن يتوب، ولعل الغني أن يستعفف، لأن الغني يخرج يسأل الناس فوضع هذا في يد الغني ما أدري أنه غني، فقال لعل الغني أن يستعفف، يعني خلاص بعدما أخذ صدقتك يترك التسول، ولعل الزانية أن تستعف. فهذا من مقاصد الصدقة الحقيقة، وهذا نيته كانت طيبة فبلغه الله نيته، ولكن لا يمنع هذا من التأكد ومن السؤال عن حال هذا المحتاج. وطيب الإنسان يعني إذا يسأل عن اسمه ومن أي ديرة مثلا جاء، ويسأل مثلا أهل ديرته الذين هو فيهم هل هو فعلا محتاج، عائلتهم يعرفونه هل هو فعلا محتاج، فإذا بلغوه بحاجته فإنه لا بأس، يعني بأس يعطى من الزكاة بقدر ما يحتاج إليه. فنسأل الله جل وعلا أن يكفينا بحلاله عن حرامه، وأن يغنينا بفضله عمن سواه، ونسأله جل وعلا أن يرحم أحوال المسلمين، وأن يرفع ما بهم من الشدة والفاقة والفقر والحاجة، وأن يجعلهم من عباده المغتنين بحلاله عن حرامه. ونسأله جل وعلا أن يوفق جميع المسلمين لكل خير، صلى الله وسلم على نبينا محمد.